إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم تقبل منا هذه الفريضة. اللهم كما جمعتنا في بيتك اجمعنا اللهم تحت ظل عرشك وفي مستقر رحمتك إخوانا على سرور متقابلين. اللهم اكتب لنا هذا المجلس عندك واجعلنا ممن اجتمع لذكرك واجعلنا ممن يقال لهم في ختام مجلسهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. إن من نعم الله عز وجل على هذه الأمة نعمة محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال الله عز وجل عنه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم تعرفون نسبه فهو من أشرفكم نسبا وتعرفون خلقه فلم يكن يدعى قبل الرسالة إلا بالصادق الأمين. عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه صلى الله عليه وسلم ما يصيبكم من عنت، ما يصيبكم من مشقة، ما يصيبكم من ألم، ما يصيبكم من وجع. لذا قال الله عنه أو قال الله له كما في سورة الكهف: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. أي يا محمد لعلك مهلك نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث. حريص عليكم، ومع هذه الصفة الجليلة العظيمة سنقف. حريص عليكم فهو حريص على من لم يهتدي أن يهتدي، وهو حريص على من اهتدى أن يثبت على طريق الهداية. بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومن أراد يا عباد الله التأثير في الناس أن يكون له أثرا، سواء كان خطيب جمعة أو إمام مسجد أو معلم أو مربي أو الأب في منزله، فعليه بهذه الثلاث الصفات: الحرص المغلف بالرأفة والرحمة والحب والمودة، وهكذا كان صلى الله عليه وسلم. فمن تجليات حرصه صلى الله عليه وسلم ما روى ابن ماجة في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: وجدت ذات ليلة طيب نفس من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله ادعو لي. قال: اللهم اغفر لعائشة ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسرت. قالت: فضحكت حتى وقع رأسي في حجري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيسرك بذلك يا عائشة؟ قالت: وما لي لا يسرني يا رسول الله؟ ما أعظم من هذه الدعوة التي تدخل السرور؟ هل هنالك أعظم منها أن يغفر الله لك ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسررت؟ لكن اسمع العجب واسمع الشاهد من شواهد الحرص. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لدعوتي لأمتي في كل صلاة. في كل صلاة وهو يدعو لأمته صلى الله عليه وسلم بهذه الدعوة. لم يختصر هذه الدعوة على آل البيت وهم أهل لذلك والله، ولم يختصرها على فاطمة ابنته، ولم يختصرها على الحسن والحسين، بل دعوته في كل صلاة لأمته. وهذا من حرصه صلى الله عليه وسلم. ومن حرصه صلى الله عليه وسلم وتجليات حرصه في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ ذات يوم قول إبراهيم عليه السلام: ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك أنت الغفور الرحيم. وقول عيسى بن مريم: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ثم بكى صلى الله عليه وسلم وطال بكاؤه، فأرسل الله عز وجل جبريل إليه وهو أعلم عز وجل، قال: اذهب إلى محمد فاسأله ما يبكيك. فأتى جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه ثم سأله عن بكائه فأخبره، قال: اللهم أمتي أمتي،
اللهم أمتي أمتي. كان بكاؤه وحزنه وألمه وهمه أمته صلى الله عليه وسلم. فعاد جبريل إلى ربه وأخبره بالخبر وهو أعلم عز وجل، فقال الله تعالى اذهب إليه فأخبره بأننا سنسره في أمته ولن نسوءه. ومن تجليات حرصه صلى الله عليه وسلم كما في صحيح البخاري قوله لكل نبي دعوة مستجابة، أي دعوة قطعية الوقوع قطعية الحصول، فتعجل كل نبي دعوته، وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي فهي نائلة منهم من لا يشرك بالله شيئا. لم ينتصر لنفسه صلى الله عليه وسلم ولم يتعجل هذه الدعوة، بل خبأها حرصا لأمته يوم القيامة شفاعة لهم، حتى في أشد آلامه وفي أشد أوجاعه حينما طرده أهل الطائف كما في الحديث، فخرج هائما حزينا، فنزل إليه جبريل ونزل إليه معه ملك الجبال، قال يا جبريل إن الله علم ما فعل قومك، وإن الله قد أرسل معي ملك الجبال لتأمره بما شئت. فاستأذنه ملك الجبال وسلم عليه، فقال أمرني بأن أطبق عليهم الأخشبين، فما زاد صلى الله عليه وسلم أن قال لا، عل الله أن يخرج من أصلابهم من يقول لا إله إلا الله. فما انتصر لنفسه صلى الله عليه وسلم، كسرت ثنيته وأدمي وسب في عرضه، وما لم يبق مسبة إلا ألحقها قريش به، ومع ذلك يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. كيف يفلح قوم سبوا نبيهم؟ كيف يفلح قوم أدموا نبيهم؟ ومن دلالات حرصه أو من نتائج هذا الحرص العظيم من النبي صلى الله عليه وسلم ما بشر به من حديث أبي هريرة قال نحن الآخرون الأولون يوم القيامة ونحن أول من يدخل الجنة. من بركات حرص النبي صلى الله عليه وسلم أول من يدخل الجنة أمة محمد صلى الله عليه وسلم، يطرق الباب فيرد عليه رضوان خازن الجنة فيقول من؟ فيقول محمد، قال أمرت أن لا أفتح إلا لك، فيدخل الجنة هو وأمته أول من يدخلها صلى الله عليه وسلم. ومن نتائج هذا الحرص العظيم قوله صلى الله عليه وسلم عرضت علي الأمم فرأيت النبي يأتي ومعه الرهط، ورأيت النبي يأتي ومعه الرهيد، ورأيت النبي يأتي ومعه الرجل والرجلان، ورأيت النبي يأتي وليس معه أحد، ورأيت سوادا سدا ملأ الأفق، قلت أمة من هذه؟ قالوا أمة موسى. ثم رأيت سوادا أعظم سد الأفق، قلت أمة من هذه؟ قالوا هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب. ومن نتائج هذا الحرص العظيم ما أخبر به صلى الله عليه وسلم من حديث بريدة الحصيب قال أهل الجنة 20 و100 صفا 80 صفا من أمتي، 80 صف من 120 من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ومن نتائج حرصه العظيم الجليل ومن رحمة الله أرحم الراحمين قبل وبعد ذلك، فهذا ما تيسر ذكره من حرصه صلى الله عليه وسلم، فالله بالسير على نهجه وبالتخلق بأخلاقه وبقراءة سيرته وبالتعامل بمنهجه صلى الله عليه وسلم وبالإكثار من الصلاة والسلام عليه. فإن أبي بن كعب أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كم أجعل لك من صلاتي، أي من دعائي، إذا رفعت يدي أدعو الله عز وجل كم أصلي عليك؟ فقال صلى الله عليه وسلم ما شئت. قال يا رسول الله أجعل لك الربع، يعني ربع دعائي صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال ما شئت وإن زدت فخير. قال إذن فأجعل النصف. قال ما شئت وإن زدت فخير. قال أجعل الثلثين. قال ما شئت وإن زدت فخير. قال أجعل لك صلاتي كلها، يعني أرفع يدي وأنا دعائي الوحيد فقط أصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم إذن يغفر ذنبك وتكفى همك. ما هي رغبة أي داعي يرفع يديه إلى السماء غير هذين الأمرين، أن يغفر ذنبه وأن يكفى همه.
الوظيفة هم، والمرض هم، والفقر هم، والدين هم، وصلاح الأبناء هم، وصلاح الزوجة هم، وكل الدنيا مليئة بالهموم. إن علاجها بعد التوكل على الله عز وجل وتفيض الأمر له إكثار الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم، إكثار الصلاة والسلام عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، اجعل ولايتنا في عهد من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا رب العالمين. اللهم احشرنا في زمرة النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم احشرنا في زمرته، اللهم اسقنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها، اللهم ارزقنا شفاعته برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وفرج همومنا، اللهم اقض الدين عن مديننا، اللهم اجب دعواتنا وحقق امنياتنا، اصلح اللهم شيبنا وشبابنا وفتياتنا ونساءنا واطفالنا، ردنا اليك ردا جميلا، حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، كره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، اهدنا لاحسن الاقوال والافعال والاعمال والاخلاق، لا يهدي لاحسنها الا انت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها الا انت. اللهم كما أفرحتنا بزوال طاغية الشام، اللهم أفرحنا يا رب بهلاك اليهود ومن عاونهم، اللهم منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب، اهزم اليهود ومن عاونهم، شتت اللهم شملهم وفرق جمعهم وأضعف قوتهم وخالف بين أقدامهم، أرنا فيهم غضبك ومقتك إله الحق، انصر اللهم أهل غزة يا ذا الجلال والعزة، احقن دماءهم واحفظ أموالهم وأعراضهم، ربي إنهم مظلومون فانتصر، اللهم إنهم مظلومون فانتصر يا ناصر المظلومين، يا قاضي حاجات الضعفة والمساكين. اللهم أدم علينا نعمة الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ومن أراد بلادنا بسوء فرد كيده في نحره وأشغله في نفسه واجعل دائرة السوء عليه يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.